السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله ما كشاف استشاني أكجرين وديتو لن الإعلام يا ربي. ربي ولي في سن هاديس ربي جمت وللراحة أبو عندك سنيو سبسكرايب لايك وتشندقتنا جايز. ما شاء الله أمني كل رومانس جرانيكا إنا فادان منو فتن ويبسشا وفانين جرو براكا قنبس تقول كبو. ما شاء الله دنا ساجر كنا وجنيني جايز لايك شير قدا سبسكرايب ناف قدا. ما شاء الله سن الرابر هيدي جرى ربي نجام تو سن الراهق أبو عندك سنيو ما شاء الله جدا إبسشال في ما كده أنا موسنجال لنا لبي تو ما كشا ويروكسيك الله تشونغاري دكا ها شو دابي كان هاتي لكن لما نبرتي ونوجه أنا إبرارا عشرة لواجه الخير تازمي كنا رواي أيضا نقول دروا بريد سشارة أنا ناجد كذا ويدري لازم أيضا نقول دروا من أي سايم بريد أنا ناجد كذا بس ما استي هاوي سيسان I think شامرة يوان تقول كلام بداي دانغا كانوا يجرن الناس تيجس تقولين بالله ناس هنا ولا أبلي آيفون ربين إيرو أورمو أنديو أفكا إبسشا كنها قدو أب إبسشان أبا جالالاتي غوتا سيدان سيف دابتشوك أبنداو أنا كما تاكياتي سيدا أبسسون قبا إلو أبا بوركي ستي جتشو لغوتا جالالاتي دي إبسشا فكرينوك أبسي ساجر تبر نتقاتا فكري إسنجين فكرينوك أبسي ساجر تآلا كنان ويكود أما كفات إنكيو جتشون لما نيوم بايتوكو سنجالة بايتوكو سنكبجا جايز والله أمتكية أمتك أشتي بايتوكو سنجالة أردفتوتا فاتي هندكي سنيو هاي لابيو سنجالة إن شاء الله بريتو مو فيديو برادين أنجا والأركينوتي نغان نفتران سنجالة أكسو مسيمو وري يوتوبي بنتشو بربادنو يوتوبي كيا سبسكرايب godhaatii akka YouTube bantan sinitti hima video sinif hojjedha akkasumas immoo akka YouTube kiyyallee maallaqanaaf kaffaluu jammarallee video hojjedhee singalateeffachuu barbaada galatooma hundi keessaniyyuu nagaannaaf bulaa eebbifamsaari video kana immoo like share gochuu hin dagatina inshallah kuma kudhan nagashaa subscribe kiyya nagaannaaf bulaa bye bye.